ساعات يبدأ عندي جيم اوبجكت في وسط السين ونحب نعمل له ديستروي، ما عادش نحبه يبدأ موجود. فور اكزامبل عندي بلاير عنده شوت جان وكي يضرب بالشوت جان والبوليت تضرب بلاير آخر، البوليت لازمها تتنحى في وقت كامل تطويل. دونك لهنا عملت سكريبت سميتو اكزامبل، جوست زدتو فويد ستارت وباش نزيدو فاريبل باش نسميها تارجت. تارجت هذايا نحب ندسترويها في الفويد ستارت. دونك destroy target. destroy هي فانكشن عملها يونيتي تاخو جيم اوبجكت في وسط البارونتيز. الجيم اوبجكت هذيك هي الحاجه اللي هي باش ديسترويها. باش ناخذ سكريبت اكزامبل نتاعي نحطه في وسط البلين، فما حتى سبب علاش حطيته في وسط البلين، جوست لازم نحطه في بلاصه باش يخدم. باش نلقى الفاريبل تارجت نتاعي لهنا تصنعت وحاجتها بجيم اوبجكت. دونك باش ناخذ الكوب هذايا الازرق باش نحطه لهنا، ومن بعد كي نعمل بلاي باش نلقى الكوب تنحى حتى من الليسته هذايا. اذا كان انا نحب نعمل ديستروي الجيم اوبجكت بعد بريود معينه مش طول، فور اكزامبل نحب نعمل ديستروي بعد بثانيه، جوست نجي لهنا بحث التارجت نعمل فيرجول ونحط الوقت بالثواني، فور اكزامبل واحد هي ثانيه. دونك الفانكشن هذه شنو باش تعمل؟ باش ديستروي تارجت بعد ثانيه ملي انا ناديت لها. يعني اذا كان انا يبدا عندي 3 تارجتس مش واحد، ونحب ندستروي الاولى والثانيه والثالثه، اما الأولى ندسترويها طول، الثانية ندسترويها بعد ثانية، والثالثة ندسترويها بعد زوز ثواني. نرجع للبلين باش نصنع 3 كيوبس، هذه الأولى هذه الثانية هذه الثالثة. كي نعمل بلاي ندستروي الأولى بعد الثانية والثانية بعد بثانية الثالثة. شنو قلت هذا؟